لك لأيمت بدي دمع على حالي؟ لك حق دخان ما معي، لك حتى حق خبز ما معي. بس اجتني الفكرة، مالي غير روح عيد على معلمي، لهلق ما عيدته. لك على الإصبع، لك على محلو بالقلب أنا. معلمي يا معلمي جيت. هي هي. موتلي. ليه؟ أنا علي مرت معلمي. تفضل، شو بتريد يا علي؟ وين معلمي؟ بدنا العيدية. منوش هون. ما بدي منوش، بدي معلمي أنا. يا عمي منوش هون، منوش هون. يا أخي بعتي لنا منوش نتفاهم معه. لك يا عمي منوش هون، يعني ما هون يا عمي، شو هيك؟ علي علي علي، وين وين؟ نعم معلم، على الشغل. اي شغل؟ انا عم بشتغل عنده. رايح لعندي على البيت، عم دق البيت وعم تقول له مشان عيديه وما عيديه. هذا حقي يا معلم. حقك؟ حقي. هي مني انا، خاطري من خاطري تطلع. ايه. كيف عم تروح تدق البيت علي؟ وين المشكلة يا معلمي؟ يلا نعمل. منوش ما منوش. انا من هون ما بشوفك هون. انت الندمان. لا انا اللي مثلي لون هون. يلا ما عاد اشوفك هون ابدا. ايه. يلا يلا.